غير هي الطريقة لا تاكل فيها الفلافل. بتزته في قلب الطحينة هيك، ما بتستخدم معلقة، ها دير بالك، بتطالعه هيك وتقول له تفضل لعندي، بسم الله. هاد اتيكيت اكل الفلافل الصبح. اليوم 90% من الشعب السوري فطوره اليوم نفس هذا الفطور اللي هلا راح يطلع قدامكم على الكاميرا. راح نسمي بسم الله وما بدي اطول عليكم الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. فلافلات سخنات، بسم الله. أول شي فليفلة، ثاني شي فلافل معطية لتة هيك بالحمص، بجي لهون. فطور خفيف نظيف هيك من قريبه. إذا وصلت معي لهون بهذا الفيديو لا تنسى المتابعة والإعجاب والاشتراك.